والله بدنا تدفئة، بدنا صوبات. البرد ذبحنا لك عمر البنت 10 ايام امبارح كل يوم ناخذ على دكتور شكل من البرد. ما في لا كاز ولا مازوت، وغالي ما بحسن نشتري. باركين بخيام شايفة عوازل خفيفة، لا ما بمشي حال، يعني ما بنقدر نركب صوبة ولا بتقدر تدخل بابور تتدفى عليه بقلب الخيام هاي لأنها سريعة الاشتعال. الشتاء عندنا برد، ما في تدفئة، ما في حطب، ما في صوبات، مازوت غالي، أسعار غالية. وضع البرد صعب كثير.